السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. جيت اليوم نشارك معكم ضيوفنا إيش جابوا معاهم. ما شاء الله تبارك الرحمن، جابوا 40 كرتون من هذه، 40 يعني 40 فلين، يعني تقريبا كرتون صغير. ما شاء الله هذا يقول ليه الرطب، رطب حق السعودية. ما شاء الله تبارك الرحمن. هادو اللي بقاو لينا، عمرت الثلاجات، عمرت الفريغو الكبير، جابوا 40. ما شاء الله تبارك الرحمن. وعطينا الناس، عطيناهم، وهادو اللي بقاو ان شاء الله غدا نشوفو تاني لما غنعطيو. ما شاء الله غنوريكم اش جابوا لينا تاني. هادو تمر ما شاء الله، خاصو يبقى في الفريغو، الا ما دخلش الفريغو غادي كله غادي يطيب، كله غادي يولي بني، يعني غادي يخسر. كاين دابا هذا ما شاء الله، بسم الله نذوق دابا. شفتوا ما شاء الله، جابوا 40 حبه من هادو، 40 هادو اللي بقاو. دخلنا الفريغو كيف ما قلت لكم، في الفريغو الكبير، في الفريغوات الصغار، باقي غير هادو. ان شاء الله غدا نشوفوا كيف نعطيو الناس، في ناس باقي ما عطيناهمش. غدا ان شاء الله نكملوا. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله ما شاء الله. جابوا هذه الدقة كتصيب مع الزبادي ومع دانون مسوس تحط. جابوا لنا نوعين، جابوا لنا هذه لان انا طلبتها ملي نمشي المغرب باغا ناخذها معايا المغرب. جابوا هذه النوعية وجابوا هذه النوعية، جابوا هذه النوعية جابوا لنا هذه، جابوا لنا هذا حبق، جابوا لنا حبق، جابوا اشياء زوينة ما شاء الله. ديما كيجيو كيجيبوا لنا، جابوا لنا النعناع، هذا غناخذ منه، غنشرب منه حتى هو، نوعية زوينة ديال النعناع، النعناع البلدي. شوف النعناع البلدي زوين، ريحته واعرة. هذا ما عرفت شنو هو هذا، ما عرفت والله ما عرفت. انا راه كنصور. هذا تا هو النعناع، هذا تا هو نوع من النعناع، هذا نوع من النعناع تا هو. شفتوا ما شاء الله. جابوا لينا هذا ما عرفتش شنو هو، فليو ولا ما عرفت شنو، تا هو كيعطي ريحه زوينة في اتاي. شفتوا هذا النعناع، ماشي النعناع هذا، ما عرفتش شنو فليو ولا ما عرفت. قولوا لي البنات شنو هو هذا. تا هو كيتحط مع النعناع. ما عرفت والله ما عرفت. شوفوا ورقته البنات كبيرة هذه، اللي عرفاتها تقول لي هذه شنو هي، اللي عرفتها تقول لي شنو هذا. علاش كتحط مع اتاي. وجابوا لنا هذا، جابوا لنا هذا ما شاء الله تبارك الرحمن. جابوا لنا هذا الخبز معروف تا هو، تقريبا بحال البرص ديالنا، ولكن ماشي طعم البرص ديالنا. خصني هادشي غنحطو فقط في الكوزينة، الفريكو عندي يعمر، خاصني نحطو في الفريكو. شوفوا تبارك الله، هذا النوع من الخبز فيه حبه السوداء. الكرص، ولكن ماشي كرص، ماشي طعم ديال الكرص. هذا كيجي بحال البوسطر السفنج. جابوا لينا هذا. يلا خاصني تنحلو بلاتي نكمل الفيديو. وهذا نوع من الخبز حتى هو الصباح، حتى هو زوين الفطور زوين. هذا لا سخنتيه ما كيتغطاش، خاصناش نغطيوه. في الاول ديك المرة فاش جابوا لينا سخنتو غطيتو باش يبقى ارطب، قالوا لا ما خاصوش، خاصك الا سخنتيه خليه كيف ما هو. ايوا شوفوا هادي، شوفوا كم جابوا لينا. جابوا لينا 2 4 6 8 10 12 14 15 حبه، 15 شريك. الشريك هذا كيقولوا في الشريك، فكرت اسمه. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. مع الفطور واعر واعر اخوتي، مع الفطور زوين. هادي هي اللي جابوا لينا. وهاد النوعية ديال الخبز، جابوا هاد النوعية الثانية ديال الخبز حتى هي يا تبارك الله، حتى هو راه عرفتي عامرة ما شاء الله ثقيلة. هادي فيها حب السوداء. جابوا لي اثنين من هادو. قلت لي اشنو بغيتي؟ قلت لهم بغيت الدكة، لان الدكة غاخدهم من المغرب، والنعناع والحلق، وهذا ما عرفتش شنو هي فليو، يمكن فليو. وهذه الدكة الثانية، هذه ديال الكيلو، هذه كتباع وهذه كتباع بالكرتون، l'emballage ديالها في الكرتون. وهذا خوتي هذه هي اللي وصلتنا من الضيوف. ان شاء الله غنوريكم العطورات اللي جات. ايوا كي جاكم؟ زوين هاد الخبز صراحة، زوين زوين كيحمق. كيقولوا الشريك اللي جا السعودية بالضبط. هاد الخبز معروف في المدينة، حيت حنا ملي كنكونوا حتى حنا في المدينة كنجيبوه معنا، ضروري يجيبوه معنا. تعرفوا كنجلسوا حتى حنا كنجلسوا في المدينة 3 شهور 4 شهور. هذا الخبز لكم، هذا الدكة نوعين ان شاء الله باخذ منها معايا في المغرب، لان ضروري تكون مع الفطور. مدمنه عليها انا هاد الدكة هذه، انا مدمنه عليها صراحة. ايوا هادو هما اللي جابوا لينا. ان شاء الله دابا نصور لكم كل داكشي اللي باقي. والله كتر خيرهم.